صباح الخير، صباح النور، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جمعة مباركة تدخل علينا وعليكم بالصحة والهنا وزيادة الرزق وكل ما كتمناوه يا ربي. و surtout surtout، دائما كنقولها وكنعاودها، الصحة والهنا، راحة البال، هذيك هي راس المال، هذيك هي التاج على راسنا. حبيت نصبح عليكم وحبيت نشكركم واحد بواحد، من الصغير للكبير، على الكلام الطيب، على les commentaires زوينين، على التعليقات زوينين، على المشاهدة اللي نتو كتستمتعوا بها معايا، على المحتوى البسيط اللي نتوما كتفاعلوا معاه. وحبيت نعبر على الفرحة ديالتي كمغربيه عايشه بفرنسا على الفوز العظيم المستحق لأسود الأطلس أو أسود العالم. بالنسبة لي أنا كمغربية فخورة فخورة بال coach الأستاذ الركراكي، فعلا قال كلمة وفى بها. الجزائر الأسود في قطر، وان شاء الله كنتمنى، علاش لا؟ ما كاينش شي حاجة سميتها مستحيل طالما الله سبحانه وتعالى كيقول لك من جد وجد. وهما تبارك الله عليهم كيستحقوا هذا الفوز ديالهم. ان شاء الله عقبال الكاس ديال المونديال، يستحقوه فعلا على التعب ديالهم، على المجهودات ديالهم، على السهر ديالهم. شكرا لجنود الخفاء، شكرا للمعلق الرياضي الروعة الرائع الرائع على الكلام وعلى التحفيز. شكرا للاعبين de A à Z، شكرا للمغاربة فين ما كانوا، شكرا للناس اللي خداو les tickets ومشاو لقطر وشجعوهم، شكرا للمشجعين المغاربة اللي هما عندهم واحد البصمة خاصة في العالم تبارك الله في ستاد. وكنقول لكم جمعه مباركة تدخل علينا وعليكم كلكم الصحة والهنا. هذه واحد la tarte ديال التفاح بالقرفه كنهديها للمتتبعين ديالي واحد بواحد، من الصغير للكبير، من les enfants اللي كيتفرجوا فيا، من البنيتات حتى هما. كنتمنى لكم الصحة والهنا وراحة البال، وكنقول لكم مع السلامة الى فيديو تاني ان شاء الله، وبالتوفيق لمنتخبنا والعز ونصر المغاربه، وبالتوفيق للجميع يا رب. مع السلامه.